دونك بونجور مي شيغ زيلاف، اذا هذا الفيديو خاص بالثالثه اعدادي مسلك دولي. اذا مع اقتراب الفروض غنديرو تصحيح ديال نموذج فرض. اذا ديجا راه كاين الفروض في القناه، هذا فرض اخر باش تساعدوا الفرض في ماده علوم الحياه والارض. الفرض الاول اللي غادي يكون فيه لا ديجيستيون اي لي زاليمون، يعني الاغذيه والهضم. إذا نبداو على بركة الله. Partie numéro 1, restitution des connaissances والاسترداد المعارف. Répondre par vrai ou faux. Répondre aux questions. Quel est le rôle d'une enzyme digestive? C'était un exemple. إذا ما هو دور الأنزيمات الهضمية؟ وأعطينا مثال. Donc, le rôle des enzymes digestives, c'est catalyser une réaction digestive أو لا une simplification digestive. إذا هو يساعد ويحفز تفاعل ديال الهضم. سيتي ان اكزومبل. عندنا مثلا لاميلاز اللي كيدير الهضم ديال لو مالطود ديال لاميدون او لا النشا. وعندنا مثلا لا بيبسين اللي كتسمى ايضا بروتياز 1، و لو رول هو لا ديجيسيون ديال لي بروتيد au niveau de l'estomac. Question 2. Quelle est la différence entre un aliment et un nutriment? Donc un aliment هما الأغذية، الغذاء الذي نتناوله. Donc c'est une substance ingérée d'origine soit animale soit végétale. إذا هو مادة كناكلوها ingérée كتجينا من النباتات أو من الحيوانات. Un nutriment c'est quoi? Un nutriment هو مواد القيت هما اللي كنلقاو في الماء الدقيق. Donc un nutriment c'est le résultat de la digestion des aliments. أو là c'est le produit de la digestion des aliments. Exemple, عندنا مثلا les acides aminés, عندنا les acides gras, le glycérol, le glucose. هادو كاملين ce sont des nutriments. السؤال الثالث. Quelle est la relation entre un suc digestif masculin et une glande digestive? ان سوك ديجيستيف هو العصارة الهضمية، هما دوك السوائل بحال اللعاب، بحال لو سوك غاستريك العصارة المعدية، لو سوك بانكرياتيك العصارة البنكرياسية. اون غلاند ديجيستيف هما هادوك الأعضاء اللي كيعطيونا هاديك العصارة، مثلا الغدد اللعابية في الفم، الغدد المعدية في الجدار ديال المعدة، البنكرياس. هادو كاملين سو سون دي غلاند digestive. Donc, la relation, une glande digestive, il produit le suc digestif. Il a un exemple. Une glande digestive produit le suc digestif, virgule, ou là, à la ligne, exemple, l'estomac, ou là, les glandes gastriques produit le suc gastrique. Ou bien, le plus simple, les glandes salivaires produit la salive. الغدد اللعابية تنتج اللعاب. Question 4. Dans quel organe sont transformés les protides? في أي عضو تتم هضم أو لا يتم هضم البروتيدات. Donc la transformation ديال les protides كيبدا في الاستوما أو لا في المعدة. علاش؟ حيت تما فين كاين لا بيبسين أو لا بروتياز 1 الأنزيم qui transforme أو الذي يحول البروتيدات. Donc la réponse est au niveau de l'estomac. Quel est le résultat de cette transformation? Le résultat de la transformation des protides au début, dans quel organe sont transformés, au niveau de l'estomac, ou au niveau de l'intestin grêle. كتبدا في l'estomac وكتكمل في l'intestin grêle. كتبدا في l'estomac la pepsine ou la protéase 1 اللي كاينه في le suc gastrique، وملي كنمشيو l'intestin grêle هادوك لي ريزولطا اللي عطاونا في المعده اللي هو لو بوليبيبتيد كيتحول باش يعطيني اولا كندير ليه لا سامبليفيكاسيون باش يعطيني لي زاسيد اميني اللي هما لي نوتريمون ديال لي بروتين، واللي كيحولهم هو لا بروتياز 2 اولا كتسمى تريبسين اللي كاينه في لو سوك بانكرياتيك اي لو سوك intestinal. Donc quel est le résultat de cette transformation? Au niveau de l'estomac, c'est les polypeptides. Et au niveau de l'intestin grêle, c'est les acides aminés. إذا في الأول لي بروتيد كيتحولوا كيعطيوني بوليبيبتيد دون ليستوما، من بعد في الانتستان غريل هذاك لو بوليبيبتيد كيتحول وكيعطيني لي زاسيد اميني أو الأحماض الأمينية. دوزو l'exercice 2. Observe le schéma ci-dessous et réponds مجردة. كيتسموا سيلول ابيثيليال في هذا السام الأول وهذا السام الثاني. في هذا السام هذا الخلايا باللون الأسود
هما دي سيلول اميكوس، هما خلايا كتسموا سيلول اميكوس اولا داك المخاط اللي كيكون في الجدار الداخلي ديال المعي الدقيق، هو اللي كيحمي المعي الدقيق من العصاره الهضميه اللي كتكون اسيد. اون روج باللون احمر عندنا لي زارتيريول، اي اون بلو كيتسموا لي فينول، هما التصغير ديال الاختير ديال الفيسو سونغان، تصغير حيت هما ميكروسكوبيك. اما فيسو راه ممكن نشوفوه فاش يلا كيخرجوا لي فيسو ولا العروق الدمويه من القلب كيكونوا ممكن نشوفهم بالعين المجرده، ولكن ملي كيدخلوا الاعضاء وكيوليو ميكروسكوبيك كيتفرعوا حتى يعطيوني لي كابيلير سونغان. Que se passe-t-il au niveau de ce schéma? Donc, au niveau de ce schéma, il se passe l'absorption intestinale, الامتصاص المعوي. يعني le passage ou المرور ديال les nutriments depuis l'intestin grêle vers les vaisseaux sanguins et les vaisseaux lymphatiques. ما عرفتش قلناها هنا ب نسيناها واقيلا vaisseau lymphatique عرق لمفاوي. Sual 3. Quels sont les nutriments qui sont véhiculés au niveau de partie A et au niveau du partie B? Donc, شنو هما les nutriments اللي غيدخلوا هنا وشنو هما les nutriments اللي غيدخلوا في لو تيوب ولا في لو فيسو لامفاتيك. اذا بالنسبه لو فيسو سونغان ولا لو كابيلير سونغان اللي غيمشي ليه هما لو غلوكوز، لي زاسيد اميني اي لي فيتامين، لي سيل مينيرو اي لو، هادو اللي غيمشيو لو سون للدم بهذا السهم الاولاني. السهم الثاني اللي غادي لهاد لو فيسو لامفاتيك باللون الاصفر اللي غيمشي هما دوك المواد الدهنيه اللي ما كتذوبش في الماء اللي هما لي زاسيد غرا اي لو غليسيرول. غادي نكتبوهم هنا. نقدروا نكتبوهم هنا، هو عطاني مكان هنا وهنا، يعني نكتبهم يا اما هنا يا اما هنا. نمشيو لا كيسيون 4. Donnez deux caractéristiques structurelles qui font de l'intestin grêle une grande surface d'échange. اشنا هي الخاصيات structurelles يعني البنيويه، شنو هي الخاصيات البنيويه يعني في البنيه ديال الانتستان غريل اللي كتخلي منه une grande surface d'échange يعني مساحه كبيره ديال التبادلات ما بين الانتستان غريل et le sang et la lymphe. دونك هاد الخاصيات هادو هما كاين بزاف ديال لي غوبلي دوك الالتواءات وكاين بزاف ديال لي فيلوزيتي انتستينال. دونك il y a la réponse il y a la présence des millions ملايين ديال لي فيلوزيتي انتستينال. الخاصيه الثانيه la paroi de l'intestin grêle est fine. La paroi de l'intestin grêle est fine يعني الجدار ديال المعده الدقيق رقيق جدا. الخاصيه الثالثه l'intestin grêle est richement vascularisé, c'est-à-dire il y a beaucoup de capillaires sanguins. كاين بزاف ديال العروق الدمويه والعروق اللمفاويه. La question suivante. Le glucose est le résultat de la digestion d'un. الجلوكوز هو نتيجة ديال هضم ماذا؟ إذا le glucose est le résultat de la digestion d'un sucre complexe qu'on appelle l'amidon, النشا. La digestion des lipides se fait par شنو اللي كيدير ليا la digestion des lipides? C'est la bile et la lipase. الصفراء وأنزيم الليباز. Le suc digestif contient des العصارات الهضمية ولا العصارة الهضمية تحتوي على ماذا؟ تحتوي على أنزيمات. Le suc digestif contient des enzymes. La salive digère les اللعاب اللي هو السائل اللي كاين في الفم يهضم ماذا؟ La salive digère les sucres complexes ما حد عطانا هنا ليه ونديرو entre parenthèses l'amidon السكريات المعقدة ولا السكر المعقد اللي هو l'amidon. Elle a des replis en forme de doigts. عنده التواءات داخلية على شكل أصابع. إذن هو المعي الدقيق c'est l'intestin grêle. Deuxième la question suivante. Le tube digestif chez l'homme commence par et se termine par. الأنبوب ماشي الجهاز. الأنبوب الهضمي يبدأ عند الإنسان يبدأ ب وينتهي ب. Donc le tube digestif chez l'homme commence par la bouche, طبيعة الحال الفم, وينتهي بالمخرج, donc, et se termine par l'anus, L'-A-N-U-S, l'anus ou la المخرج. L'absorption des aliments digérés a lieu à travers. إذن امتصاص النواتج الهضم, les aliments digérés, يتم عبر جدار المعدة الدقيق, donc à travers la paroi de l'intestin grêle. هادشي اللي كان بالنسبه لهاد ليكزيرسيس.
Deuxième l'exercice suivant. Mettre chacun de ces mots dans la case correspondante. إذا عندي هنا كلمات وكل كلمة غادي نحطها في الخانة المناسبة. عندي organe du corps, glande digestive, organe du corps أعضاء ديال الجسم, glande digestive غدد هضمية, nutriments مواد القيت اللي هما النتيجة ديال الهضم, enzyme digestive أنزيمات هضمية, suc digestif دوك السوائل اللي كنسميوهم العصارات الهضمية. دونك غادي ناخدو الكلمات اللي عندنا في الأعلى وكل وحدة غادي نحطوها في الخانة المناسبة. نبداو مثلا بلي زورغان دو كور, الأعضاء ديال الجسم. إذا غادي نمشيو وحدة بوحدة. مثلا عندنا لو غرو انتيستان فهو عضو من أعضاء الجسم. المعي الغليظ غادي تلاحظوا بلي غنحطوه هنا وغادي نحطوه حتى في غلاند ديجستيف حيت فيه لي غلاند ديجستيف. نو ماشي بالنسبه للانتيستان, نشوفوها بالنسبه للبانكريا وبالنسبه للاستوما. دونك بالنسبه للانتيستان في لي زورغان دو كور. نكملوا مع لي زورغان دو كور. لي زورغان دو كور عندنا لوزوفاج المريء سي ان اورغان دو كور, لو فوا الكبد سي ان اورغان دو كور, l'intestin grêle également c'est un organe du corps, l'estomac c'est un organe du corps, le pancréas c'est un organe du corps عضو من أعضاء الجسم. فوالا ندوزو الآن لي غلاند ديجستيف اللي هما الغدد اللي كاينين في الجهاز الهضمي اللي كيعطيوني دوك لي سوك ديجستيف. إذا عندنا مثلا في الفم لي غلاند ساليفير أو الغدد اللعابية, عندنا لي غلاند انتستينال في المعي الدقيق, وعندي ايضا لو بونكريا. اذا بالنسبه لو بونكريا غادي نحطوه في لي زورغان دو كور وغادي نحطوه في لي غلاند ديجستيف. دونك غادي نحطوه في هذه الخانه هذه وفي هذه الخانه هذه. لا ميم شوز بالنسبه لو فوا, حتى الكبد فهو عضو من اعضاء الجسم وفي نفس الوقت هو اون غلاند ديجستيف. فوالا ندوزو لي نوتريمون المواد القيت. اذا عندي اسيد اميني احماض الامينيه اللي كيجيونا من لي بروتيد, عندي لو غلوكوز اللي كيجينا من لي سكر او لا لاميدون اي لو مالتوز. لي نوتريمون الاخرين صافي لي سيل مينيرو. فوالا لي سيل مينيرو اللي ما كيتعرضوش لا ديجيستيون كيمجيو مباشره من الفم وكتدير لهم الامتصاص او لا لابسوربسيون مباشره. ندوزو الان الانزيم ديجستيف, الانزيمات الهضميه. اذا عندي مثلا لا ليباز اللي كدير الهضم ديال الدهنيات, عندي لاميلاز اللي كيدير الهضم ديال لاميدون. الا لاحظتوا السميه اميدون اميلاز باش تعقلوا عليها. نمشيو لي سوك ديجستيف. لي سوك ديجستيف دوك السوائل عندي وحده اللي هو لو سوك بانكرياتيك. وهكا غادي نكون كملت لا بارتي الاولى ودابا غندوز لو ريزونمون سيانتيفيك. دونك بالنسبه لو ريزونمون سيانتيفيك اكزرسيس 1, لينا une fille qui s'appelle Lina, واحد البنت سميتها لينا, a pris au déjeuner une tartine de pain beurré. إذا فطرات بواحد tartine يعني واحد الخبز, خبز ودهناتو بالزبدة. يعني راه خدات جوج ديال الأغذية. لو بان ما تنسى حيت دابا كيشوف بان بيغي كيمشي راسو ديريكت لو بور, كيمشي ديريكت راسو التفكير ديالو للزبدة, ولكن ما ينساش بلي كاين حتى لو بان. Quels sont السؤال الأول, quels sont les principes nutritifs أو les principes nutritifs يعني quels sont les nutriments, شنو هي مواد القيت contenus dans 6 aliments. شنو هما اللي كاينين بزاف, يعني راه فيهم بزاف ديال الحوايج ولكن غنقولوا دوك اللي مهمين. مثلا في لو بان غنديروا عارضه اولى لو بان دو بوين لاميدون. اللي كثير في لو بان هو ان سوك كومبلكس, السكر المعقد اللي هو لاميدون. لو بور فيه لي ليبيد, اذا غنديروا لو بور دو بوين ليبيد فيرغول. الا كان مثلا لو بور دوريجين دو لي, كان مثلا من مشتقات الحليب, غادي نزيدوا مثلا حتى لو كالسيوم. Quels sont les sucs digestifs qui permettent leur transformation? شنو هما لي سوك ديجستيف؟ هنا كنقلب على دوك السوائل. مثلا بالنسبه الاولانيه اللي هي لاميدون اللي كاين في لو بان, لو سوك ديجستيف هو لا ساليف اي لو سوك بانكرياتيك, اللعاب مع العصاره البنكرياسيه, حيت هما اللي فيهم هذاك الانزيم اللي كيهضم لاميدون اللي هو لاميلاز, اميلاز بانكرياتيك اي اميلاز ساليفير. بالنسبه لو بور قلنا كاين فيه لي ليبيد,
لو سوك ديجستيف اللي كيهضم لي ليبيد هو لو سوك بانكرياتيك اي لو سوك انتستينال، العصاره المعده عفوا العصاره البنكرياسيه والعصاره المعويه، حيث هما اللي فيهم داك الانزيم اللي هو لا ليباز. اللي عقلتو ليبيد ليباز، ليبيد ليباز باش عقلوا عليها. سي quel est le résultat de leur digestion؟ غنحطو كل وحده في سطر. بالنسبه للاميدون لو ريزولتا ديال لا ديجيستيون دو l'amidon c'est le glucose et le résultat de la digestion des lipides c'est l'acide gras et ou les acides gras et le glycérol. دوزو l'exercice الثاني. هذا l'exercice كيتعاود بزاف وكيكون في الفروض بزاف. Le graphique ci-dessous traduit les résultats d'une expérience de digestion réalisée in vitro grâce au suc pancréatique. ديما ردوا البال في التمارين. هنا راه استعملنا لو suc pancréatique in vitro يعني في أنبوب. يعني حطينا مواد في أنبوب وزدنا عليهم لو suc pancréatique باش نشوفوا كيفاش غادي يدار لها عملية الهضم. إذا المواد اللي حطيناها انطلاقا من المبيان هما لاميدون. حطينا لاميدون وحطينا معاه لو سوك بانكرياتيك وخدينا هاد النتائج هادو. كنشوفوا التغير لا فارياسيون ديال لا كونسونطراسيون. الا بغينا مثلا نحطوا عنوان لهذا المبيان الا طلب منا عنوان لا فارياسيون دو لا كونسونطراسيون en grammes par litre de l'amidon et de glucose en fonction du temps يعني حسب الزمن. La question numéro 1 في طبيعة الحال هي عنوان المبيان. Donc que représente le graphique؟ غنديرو c'est la variation de la concentration d'amidon et de glucose en fonction du temps. تغير ديال الكمية ولا ديال تركيز الاميدون اللي هو النشا والجليكوز بدلالة الزمن. السؤال الثاني quelles sont les concentrations de l'amidon et du glucose au début de l'expérience؟ يعني قال لي اشنا هما التركيز ديال الاميدون و الجليكوز في بدايه التجربه. ندير السطر الاول الاميدون والسطر الثاني الجلوكوز. نرجعوا للو غرافيك. اذا بالنسبه للاميدون كما كتشوفوا في بدايه التجربه يعني يلاه بدينا ندير اسقاط من هنا وانا طالع غادي نلقى باللي لا كونسونطراسيون هي 1 غرام بار لتر. غادي دير اميدون 1 غرام بار لتر. وبالنسبه للجلوكوز غادي نجي لصفر نفس الشيء. غندير اسقاط كنشوف باللي انا مازال في صفر يعني هنايا راه زيرو. دونك لو جلوكوز سي 0 غرام بار لتر يعني ما كاينش. ندوزو لا كيسيون سويفونت 3. Comment évoluent les concentrations de ces deux constituants؟ كيف تتطور أو كيف تتغير تركيزات أو كيف يتغير تركيز هذين المكونين اللي هما l'amidon et le glucose. نرجعوا le graphique. بالنسبة للاميدون on voit qu'il y a une diminution progressive jusqu'à une disparition totale vers 5 minutes. يعني انخفاض تدريجي ثم وصوله إلى قيمة صفر يعني اختفاء النشا ولا l'amidon بعد 5 دقائق. بالنسبة للجلوكوز غنديرو le glucose, la concentration de glucose augmente progressivement jusqu'à atteindre une concentration maximale de 1 gramme par litre vers 5 minutes. ملي كنوصلوا 5 minutes كنلاحظوا باللي le glucose كيوصل الكونسونطراسيون ولا التركيز ماكسيمال اللي هو 1 غرام par litre. هادشي اللي غادي نكتب في لا كيسيون. 4. Expliquez ou quelle explication pouvez-vous donner pour rendre compte de ces résultats؟ إذا كيفاش غادي نفسروا هاد النتائج؟ النتائج اللي هما علاش عندي الاختفاء ديال الاميدون وعلاش عندي الارتفاع ديال الكمية ديال الجليكوز. إذا هنا غادي نفسروها ب لو سوك بانكرياتيك اللي حطينا في التجربة. دونك لو سوك بانكرياتيك حول ليا الاميدون الجليكوز وفي طبيعة الحال هذا الشيء لوجيك هادشي منطقي حيت لاميدون كيختفي وفي نفس الوقت كيبان الجليكوز. دونك لو سوك بانكرياتيك ترانسفورم لاميدون اون جلوكوز او لا سامبليفي لاميدون اون جلوكوز. هذا هو الجواب ديال السؤال. السؤال الثاني اولا السؤال الخامس كو كونتيان لو سوك بانكرياتيك؟ علاش لو سوك بانكرياتيك عنده هذيك القدره باش يحول لاميدون للجليكوز؟ شنو فيه؟ اذا فيه واحد لونزيم اللي هو لاميلاز بانكرياتيك. لاميلاز اللي كيدير الهضم ديال لاميدون باش يعطيني لو جلوكوز. هادشي في لو سوك بانكرياتيك.
En se basant sur les réponses, sur vos réponses, oui, que peut-on conclure sur le rôle de la digestion? شنو هو الدور ديال لا ديجيستيون او الدور ديال الهضم؟ اذا هنا الدور ديال الهضم هو اون سامبليفيكاسيون. اذا غادي نكتبوا اون سامبليفيكاسيون موليكولير، يعني تبسيط جزيئي. عندنا الجزيئه ديال لاميدون بسطناها وحطينا جزيئه ديال الجليكوز، واللي دار هذه العمليه هو لاميلاز بونكرياتيك. وهادشي غيبان لينا مزيان في لا كيسيون 7. اذا représentée par un schéma la structure de l'amidon. اذا بالنسبه لا structure de l'amidon غادي نحطوها بحال هكا دي موليكول دو جلوكوز. اذا هادشي اللي كندير هنا بالصفر سي دي موليكول دو جلوكوز. اذا دي موليكول دو جلوكوز وحده حدا وحده كيعطيوني اون شين، كيعطيوني سلسله. هاد السلسله هادي كتسمى لاميدون تو سامبلومون. فوالا، اذا السلسله راه ملاصقين بيناتهم. هاد السلسله هادي هي لا ستركتور دو لاميدون او البنيه ديال لاميدون. وشنو كيدير لو سوك بونكرياتيك او لا بلو بريسيزيمون لو مالتو لاميلاز اللي كاين في لو سوك بونكرياتيك؟ كيقطع هاد الروابط اللي كاينين ما بين هاد لي موليكول دو جلوكوز دو مالتو عفوا دو جلوكوز، وكيعطيني الجليكوز ليبر. كيقطع هاد لي ليزون بحال هكا وكيعطيني جليكوز حر. هذا هو الجواب ديال السؤال السابق 6، لا سامبليفيكاسيون موليكولير او لا سامبليفيكاسيون دو لا موليكول داميدون. نشوفوا السؤال الثاني او التمرين الموالي. اذا التمرين الموالي عندي واحد حاجه اخرى اللي هي بغيت نبين الدور ديال لا ماستيكاسيون. الدور ديال لا ماستيكاسيون يعني ديال المضغ، يعني بحال كليتي شي قطعه ديال اللحم وما درتيش ليها عمليه المضغ، او لا كليتي نفس القطعه ديال اللحم ودرتي ليها عمليه المضغ، واش غادي يكون اختلاف في الهضم؟ غادي نحطو انبوبين، انبوب ا وانبوب بي. في الانبوبين غيكونوا متشابهين، الاختلاف الوحيد هو انه غنزيدو انزيمات في الانبوب بي. اذا في الانبوب ا و بي كاين ان مورسو دو فيوند، وفي الانبوب الموالي نو راه دخلت لي مع واحد ليكزيسيو واحد اخر. نو هنا ماشي لا ماستيكاسيون، هنا فقط بغينا نهضروا على الدور ديال الانبوب. لو مورسو دو فيوند داك ليكزيرسيس اللي قلت لكم ديال لا ماستيكاسيون غنجاوب عليه ونحطو لكم حتى هو في فيديو خاص. اذا حطينا مورسو دو فيوند وحطينا هنا مورسو دو فيوند، وفي لوتوب في طبيعه الحال 37 درجه، وفي لوتوب بي كاين واحد الاختلاف وزنا الماء فيهم بجوج. اذا هنا راه كاين الماء وكاين حتى في لوتوب بي. الاختلاف الوحيد هو لي زونزيم ديجيستيف. اذا زدنا انزيمات في الانبوب بي باش نشوفوا واش هاد الانزيمات غادي يكون عندهم شي دور. خليناهم في 24 ساعه في دي كونديسيون ديال 37 درجه. علاش كنديروا 37 درجه؟ حيت هي الحراره ديال الجسم. ملي رجعنا لقينا النتيجه ديال ا ها هي والنتيجه ديال بي ها هي. كنلاحظوا باللي لو مورسو دو فيوند ديال بي اختفى تقريبا كليا، اختفى كله. وفي التجربه ديال ا لاحظنا باللي غير واحد الجزء اللي مشى، كاين واحد الجزء بقى، مشى واحد الجزء نقص وبقى عندي واحد الجزء. يعني راه كاين تحول في ا وكاين تحول في بي، والاختلاف هو انه التحول ديال بي اكبر من التحول ديال ا. À quoi sert le tube A dans l'expérience? Donc le tube A كنسميوه une expérience témoin. témoin يعني تجربة شاهدة. تجربة شاهدة كتشهد لي على التجربة B. Comparer les résultats obtenus dans le tube A et B. Donc dans le tube A, on a diminution de la masse de morceaux de viande. نقصان الكمية ولا le volume ديال le morceau de viande. Alors que dans le tube B, il y a disparition totale ou la disparition presque totale. اختفاء شبه كلي ديال le morceau de viande. هذا هو فقط comparaison ما كندخلوش في السؤال ديال العلاج. نجي في السؤال الموالي. Indiquez le nom d'enzyme digestive ajouté à cette expérience. من خلال الدرس خصنا نعرفوا باللي l'enzyme digestive اللي كيدير الهضم ديال لا فيوند هو لا بيبسين اللي كاينه في لو سوك gastrique ou العصارة المعدية. Donc الجواب هو l'enzyme digestive c'est de la question 3 c'est la pepsine ou اللي كنسميوها أيضا protéase A. سؤال 4 expliquez la disparition de morceaux de viande dans le tube B.
اذا غادي نديرو التفسير في السؤال 4 ديال علاش اختفى عندي لو مورسو دو فيوند في لو توب بي. اذا السبب هو ان لونزيم ديجستيف قام بتسريع عمليه الهضم. اذا في راه وقعت عمليه الهضم، يعني كاين مورسو دو فيوند ونقص الحجم ديالو واخا ما زدناش لي زونزيم، يعني راه كاين هضم، ولكن في بي اختفاء، يعني داك التفاعل سريع. كون خلينا هاد ديال 48 ساعه حتى هو غادي يختفي واخا ما زدناش لي زونزيم. دونك الدور ديال لي زونزيم هو تسريع التفاعل او لا كاتاليزي لا transformation. Donc, expliquer la disparition de morceaux de viande. Le morceau de viande dans le tube B a disparu grâce on a ajouté, non pardon, car on a ajouté les enzymes. Entre parenthèses, la pepsine. Précisez pourquoi les tubes sont placés dans une température de 37. J'ai obtenu parce que c'est la température du corps. لماذا حطيناهم في 37 درجة؟ لأنها حرارة الجسم. 6. Donnez le nom des nutriments qui résultent de la digestion. Les nutriments qui résultent de la digestion, c'est les polypeptides et les acides aminés. Les polypeptides et les acides aminés. Voilà, هادشي اللي كان في هذا لو كونترول. اذا ما تنساوش انكم ديروا جيم لا فيديو، ديروا تكتبوا كومونتير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى. كتبوا لي في لي كومونتير اشنا هو الدروس اللي بغيتو او لا اشنا هما التمارين اللي بغيتو باش نصحوهم في القريب العاجل ان شاء الله. او revoir.